السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وليدات الجواد وبنيتات الجواد، اليوم غنشارك معكم ان شاء الله باذن الله التبييته ديال الميمه، واحد البركة درناها للميمه، مسلمين ليها وطالبين التسليم. انا عاد دازت عندي الليلة وعاد بلا اللي كنت انا وقفات الميمه بغات تشرلها، مسلمين ليها وطالبين التسليم. هذه التبييته الحاجة اللي دارت بها التبييته البارح بالليل، ليلة الخميس. هذه الخبيزه ديال الميمه، هذا الطبق ديال الخوات ديالها. كيف ما كتعرفوا الميمه كتبغي داكشي حتى هي بلدي وهذا، ولكن اللي قدر علاش لا. ها الخواض نتوما راكم كتعرفوا، ولاد الميمه راه كيعرفوا شنو هو الخواض. الخواض راه كيكون فيه السنبل، الريحان، البابونج، الورد، شوية الحنة، كيكون فيه الورد، الحنة، البابونج، الريحان، القرنفل، الخزامه، يعني اي حاجة طيبة، كلشي طيب، حاجة طيبة، حاجة زوينة. انتما المسائل ديالها المطليه، العكار الفاسي، المشيطه، المراية، الرويحه، يعني الرويحه ديالها. وهذه الريحة درتها لها انا، كبرت بالميمه انا، المهم كنكبر بالجواد، مسلمين ليهم طالبين تسليم. هنا هذه كحيله، هذه فاش كدار الكحل. هنايا الذهب ديال الميمه، ها هو الذهب ديال الميمه. هذه كذلك ومثال، هذا ذهب ابيض، مسلمين طالبين التسليم. انا عارفه الميمه ايه كتبغي النقره وهذا، ولكن حتى هي راه ملكه، هي سلطانه من السلطانات، وهي الميمه الكبيرة، ومسلمين ليها وطالبين التسليم، وحنانه وكتعطف وتغير. فاللي بامكانه علاش لا يكبر بها، كيف ملكات كيف ميرات، مسلمين وطالبين التسليم. حتى هي كتبغي التكبيرة، حتى هي مولات الكبيرة، حتى هي مولات العادة، حتى هي مولات الحاجة الكبيرة. اللي قدر في استطاعته كيدير، اللي ما قدرش راها ما كتحافيش، حيت كنقولوا ميمتنا بحال ميمتنا، عطيتيها هي هذيك الكبير اللي عطيتيها الوالدة ديالك راه كتقبل بها وكدوز بها، فهمتوا. وهنايا عاوتاني مسائل اخرى، ها هي، حيت مازال ما كملت هادو، غير باش دازت التبييته. الزيت الكحل، مسوس، زيت العود، قهيوه، تمير، عسيله، حتى هي راه كنحطوا لها العسيله، كل واحد كيفاش كيدير. الغاسول، الحن، هذا الخواض، حنينه، حليبه، اتاي، حتى هي كنحطوا لها اتاي، النعينيعات، قهيوه، حنينه هنايا، السكر. كاين اللي كيدير القالب وكاين اللي كيدير هذا مقارط، وكله كيبقى سكر. ومعروف البنات كنديروا لهم السكر مقارط، ولكن كيدار لهم حتى القالب ديال السكر. هذه انا المهم كنكبر بها، انا بغيت ندير لها شكيلات، كاين اللي كيدير لها شكيلات، كاين اللي ما كيديرهاش. حتى هي راه كتبغي الحلاوة، حتى هي راه بحال الملوك كاملين، مسلمين ليهم طالبين التسليم. كل واحد كيمشي على قد جهدو. كنكبروا بها بحال الملكات الاخرين. انا مسلمة ليها وطالبه التسليم. هذه غير حاجة رمزية، انا كنقولها ماشي الكبيرة ديالها، ومسلمين ليها وطالبين التسليم. عسيله حتى هي كدار ليها. كذلك ومثال، حتى هي راه كتبغي المكياج، هي مولات التيجان، حتى هي مولات المخوه، حتى هي راه ما تقولوش ما بقاتش غير لا ديك المهمة، راها سلطانه، راها ملكه، راها ملكه من الملوك الكبار، راها الميمه، راها مولات سبع الوان، راها هي اللي كتقاد الرحابي، راها هي اللي كتقاد المحلات، راه جميع الملوك يحترموها. درت هنايا درت ليها المكياج رومي، ماشي غير البلدي اللي هي كاين البلدي في الطبق ديالها تاع الخواض وداكشي اللي كيدار ديالها، فهمتوا. وهنايا درت ليها داكشي رومي، وهنايا حليوات رمزيات وداكشي، قلت لكم ماشي شي حاجة كبيرة، مازال ما كملنا هادشي ديال التبييته. وهنايا كذلك ومثال الفاكهة وشي مسائل ديالها، المهم مازال ما كملنا ان شاء الله. هنايا البخور ديالها من طبيعة الحال، وهذا كندير لها شامبان، كنديروا لها يعني اي حاجة كتخص داكشي بلدي وداكشي هذا كنحطوه ليها وكندخلوا لها حتى هي، كنكبروا فيها بحال الملكات الاخرين. حنا مسلمين ليها وطالبين التسليم. هادو العلامات، مسلمين طالبين التسليم. الله يجعل علاماتنا ديما واقفين، علاماتنا وعلاماتكم ديما واقفين، والله يهزم ظلامكم وظلامنا يا ربي، والله يهدمهم يا ربي. واللي بغى فينا الشر الله ياخذ فيه الحق، واللي كيمشي معنا بقلة النية الله ياخذ فيه الحق. خلينا ليه الله، والعيطه على الله، والعيطه على الله، والعيطه على الله، حنا كنعيطوا الله. واللي مشى معنا بالنية يلقى الخير والتيسير، واللي غادي معنا بالخير والتيسير ومشى معنا القلب الصافي، بالقلب الصافي. بغينا رمانتو ديما تكون عامره، بغينا الطريق ديما تكون ضاويه، والله يدير لهم الطريق ان شاء الله، والله يعطيه الصحيحه، والله يزيد له في رزقه، والله يدير له الخير والبركة في اي حاجة حط فيها يديه، ويا ربي والله يجعلو اللي عنده الوليدات الله يجعلو يشوفهم فين بغاو، ويكونوا من الذرية الصالحة، من وليداتنا ووليدات اي واحد، كل من هو شاف هذا الفيديو. واللي بغانا الادي الله يخلي لنا الوالدين، والله يرضي علينا، الله يرضي علينا، والله يدينا في الضوء ويا ربي. واللي بغى فينا الاذى واللي هضر فينا وتكلم فينا وكلام لحمنا وحنا ما درنا فيه غير الخير وما درنا فيه غير نيه الخير، الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق. واللي تابعنا في هذا الحال، تابعنا في هذا الحال، بغينا نحطوه بالي ويخليه ديما هو فيه، ويخليه ديما هو هز الحال على ظهره ديما، والله يخليه ديما في الزيارات، والله يخليه ديما في الليالي، والله يخليه ديما في الطبوقه، والله يخليه ديما في الصوابات. حنا كنطلبوا العفو، العفو، الله يعفو علينا، الله يعفو علينا، الله يعفو علينا، والله يرجعنا كي كنا وحنا مسلمين وطالبين التسليم، ورجال الله على الراس والعين، على الراس والعين، على الراس والعين. والناس اللي درنا معاهم الخير وداو ديالنا وما خلاو ما قالوا فينا، بغيتو يجيو تنص الطريق ويتهرسوا ان شاء الله. واللي مسلسل الله يفك خبالو، والله يطرطق سلاسلو، واللي هي وعاقمه وما عطاش ربي الذرية الله يفك حزامها، الله يفك حزامها، الله يفك حزامها. والفوق باقا الذبيحة الفوق، هذيك صدقه لله على صحتنا وعلى وجوادنا وعلى ولاداتنا يا ربي. هذيك صدقه لله، كنقولوا صدقه لله، بسم الله الله اكبر، صدقه علاش؟ على صحتنا، على جوادنا، على جوادنا وعلى صحتنا، ولكن كتبقى لله وكل شيء لله ولا اله الا الله، وكيخرج كل شيء صدقه وحنا مسلمين وطالبين التسليم. والله يجعلها العطفه والغاره، العطفه والغاره. وراه شحال هادي كنقول لكم ما كنتش في اليوتيوب، خويت اليوتيوب، خويت هذا، يعني كنكون في ظروف هكا الخدمة وهذا ما كنكونش مسالين، وحتى حنا راه عندنا ديورنا وعندنا صحيحتنا وعندنا لا اله الا الله. بنادم مرة كيمرض مرة كينوض، راه هاد الحال هذا راه صعيب، راه ماشي غير ديال الضحك والنشاط، راه ماشي غير ديال الضحك والنشاط، راه بنادم كياكلها في صحته، راه بنادم راه هاد الحال راه كياكل من صحتك، راه كياكل من صحتك، راه بنادم ما عمرو يتبع الحال، يتبعك على الحال، راه الحال الا تبليتي به راه لا اله الا الله. الله يجعل لنا مغفرة الذنوب، والله ياخذ الحق اللي اذانا، والله ياخذ الحق في اللي اذانا، الله ياخذ الحق اللي اذانا يا ربي يا كريم يا ربي. واللي بغى لنا الخير واللي كيشوف هذا الفيديو الله يجعل لهم الضيق طريق ولا تصديق، والله يجعل رمانتو ديما مجموعة، ويجعل شجرته ديما ثمره ان شاء الله. الله يجعل، الله يجعلو، الله يجعل عوينتو كي البحر، كي البحر، عمرها ما توكح، عمرها ما توكح. والله يعيطها عليك يا سيدي يا ربي، والله يعيطها عليك يا سيدي يا ربي، والله يعيطها على الصالحين وعلى الجواد. وحنا مسلمين وطالبين التسليم، ومازال عندي شي بركة ديال الجزار مازال غنبارطاجيها معاكم حتى هي ان شاء الله باذن الله. الجزار ما كدارلوش شي حاجة كبيرة، ماشي بحال العيالات، حنا مسلمين وطالبين التسليم، ولكن راه صعيب ومسلمين ليه وسيوفاتو جناواه ماضيه. وضربت الجزار ما يداويها لا فرمليه لا طبيب، لا طبيب لا فرمليه. حنا مسلمين ليه وطالبين التسليم. فاش غنقاد داكشي ديال الجزاره راه غنبارطاجيه معكم ان شاء الله باذن الله. ومرحبا بكم، ومرحبا بكم. وراه رقمي ديما راه يعني راني راه كيبقى في القناة، راه كيكون محطوط. ومرحبا. والناس اللي كتصيفط ليا في الواتساب وتقول لي راكي غبرتي، ماشي غبرت، على الضغوطات والخدمة وبنادم عنده حياته الشخصية عاوتاني وهادي ولا لا الله. واللي كيعيط راه كيلقانا وصافي. وحنا مسلمين طالبين التسليم. ومرحبا بكم ومع السلامة، وخليت لكم الخير والتيسير.